السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حامدا ومصليا أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. رواه البخاري ومسلم. رئيس هذه الجلسة الليلية المباركة المنعقدة لتقديم التعازي لأهالي بيت أستاذي المكرم الفقيد حفظ الرحمن القاسمي الندوي رحمة الله عليه، والعلماء النبلاء السعداء الذين ندبوا للمشاركة في هذه الحفلة، وفي مقدمتهم الأستاذ المفتي همايون إقبال الندوي، والأستاذ آصف لايق الندوي، والشيخ امتياز أحمد الندوي، والأخ الكبير الشيخ عطاء الرحمن الندوي، وغير ذلك من العلماء الفضلاء. هذه الحفلة التي عقدت من قبل أخي العزيز الأستاذ شاداب نور الندوي رئيس جمعية يس، هذا مصطلح مخفف من Youth Empowerment of سيمانشل. إني أقدم التعازي من قبل نفسي أصالة، ومن قبل دار العلوم فيض محمدي هتياجرة مهراج غنج وطلابها وأساتذتها ومسؤوليها، ولا سيما رئيس هذه الدار ومؤسسها الأستاذ فضيلة الشيخ طيب القاسمي حفظه الله ورعاه. أيها الناظرون والمستمعون، اليوم أذكر عالما ربانيا خاشعا متخشعا، معلما ومتعلما وعالما وعاملا، وهو فضيلة الأستاذ حفظ الرحمن الندوي القاسمي، الذين كان مرج البحرين يلتقيان. إنه نهل من منهل دار العلوم ديوبند ودار العلوم ندوة العلماء، حتى صار له قصب السبق في العلوم الشرعية واللغات العديدة، ولا سيما اللغة العربية والأردية والفارسية والإنجليزية والسنسكريتية والهندية، وهكذا دواليك من اللغات الأخرى المتداولة. إخواني، فضيلة الأستاذ حفظ الرحمن الندوي كان من أولئك العلماء الممتازين المتميزين السعداء الذين حققت دار العلوم ندوة العلماء أحلامها وآمالها بإنجابهم وإعدادهم وتحليهم بحلية العلوم الشرعية، ثم بذلوا مجهودات جبارة في العناية بحفظ البستان العلمي والفكري والتعهد به ليلا ونهارا، وإعداد الأزهار الجذابة، مكتفيا براتب قليل متمثلا لأمر أستاذه الجليل سماحة العلامة أبي الحسن علي الحسني الندوي، راجيا رضوان الله ورسوله، مؤثرا دار العلوم ندوة العلماء على الجامعات الكبرى. وليس على الله بمستنكر أن يجمع العالم في واحد
أيها المستمعون الكرام، إني أذكر في هذه المناسبة أن الله سبحانه وتعالى أتاحني فرصا سعيدة ومدة طويلة مديدة للاستفادة بالأستاذ حفظ الرحمن الندوي في السنة الأولى والثانية من الفضيلة في قسم الفقه، وقرأت أمامه معظم الأيام أثناء الدراسة عبارات عربية للفقه وأصول الفقه، ولا سيما الكتاب أحكام القرآن للجصاص، حتى تقربت إليه تقربا وجعلني ابنا كابنه وتلميذا خاصا. ومن أجل ذلك حينما تخرجت في ندوة العلماء دعاني قائلا: يا انتخاب، أين تريد القيام بالتدريس؟ فأجبته قائلا: في مدرسة واقعة بالإجراء. فقال: آمرا عليك الذهاب إلى مدرسة علمية مسماة بدار العلوم فيض محمد بولاية أدرى براديش. فامتثلت لأمره. أحبائي، لم يكن الأستاذ حفظ الرحمن الندوي معلما ومدرسا وماهرا في اللغات فحسب، بل إنه كان أبا شفوقا ومربيا رحيما ومشرفا كريما ومرشدا أمينا وناصحا صالحا ومرجعا للطلاب للمدارس الدينية والعصرية. وكان الطلاب لندوة العلماء يستفيدون به بدون أي خوف وتكلف في الصفوف وخارجها، وفي المسجد وخارج المسجد، في المطعم وخارج المطعم، ويتحدثون معه عن موضوعات مختلفة ويسألونه عن قضايا عالمية. أحبائي، أستاذنا وأستاذكم الفقيد حفظ الرحمن الندوي عطف عنايته التامة إلى إنشاء الأجيال المعاصرة وإرشادهم وتوجيههم إلى الدعوة الإسلامية والفكرية والتبعة التي ألقيت على كواهلها. وكان من أهم ميزاته كما وضحها ابنه النجيب الشيخ عطاء الرحمن الندوي في بيانه السابق بأرض دهلي أنه كان ينفق على الطلاب الآخرين البائسين أموالا كثيرة ويسأل عن أحوالهم ويهتم بتكفلهم ويقضي حاجاتهم. ومن ميزاته التي يتميز بها عن الآخرين الاهتمام بالحضور في الصفوف الدراسية وتسهيل الدروس الصعبة والمتون المعقدة نظرا إلى أذهان الطلاب المختلفة. قد ذهب الناس ومات الكمال، قد ذهب الناس ومات الكمال، وصاح صرف الدهر أين الرجال. وبالجملة إن الأستاذ حفظ الرحمن القاسمي الندوي من شخصيات دعوية فكرية دينية قضت حياتها كلها في القيام بالمسؤوليات والواجبات والتبعات التي أخرجت لها، وكان يحب الخلوة دون الجلوة والخمول دون الشهرة. يا من يعز علينا أن نفارقهم، يا من يعز علينا أن نفارقهم، وجدنا كل شيء بعدكم عدم. اصبر لكل مصيبة وتجلل، واعلم بأن المرء غير مخلد. وفي النهاية أشكر مرة ثانية مسؤول ومدير هذه الحفلة الأخ شاداب نور الندوي الذي دعاني لتقديم بعض الانطباعات التي ارتسمت في ذهني أثناء الأيام الدراسية في ندوة العلماء. نعم، إنكم تستمعون كلامي أو لا؟ عن الأستاذ الحبيب حفظ الرحمن الندوي القاسمي. وأختم كلماتي بقول النبي صلى الله عليه وسلم حينما كان ابنه إبراهيم يجود بنفسه الأخير: إن العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا، وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. وإنني أقول يا أستاذنا المكرم إنا بفراقك لمحزونون. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله أحسن الجزاء.